السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديالنا ديال إيكواسيون ديفيرونسيال على موقع www.exomaroc.com. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو بارتي جديدة بالنسبة لإيكواسيون ديفيرونسيال، وهي إيكواسيون ديفيرونسيال لينيير بالنسبة دو بروميير أوردر. ألوغ ندير واحد ديفينيسيون على إيكواسيون ديفيرونسيال لينيير دو بروميير أوردر. هادي راه شفناها في الفيديو الأول، شرحنا إيكواسيون ديفيرونسيال لينيير أون جينيرال بالنسبة للبروميير أوردر، دوزيام أوردر إكسيتيرا. صافي اللي تابع معنا ليكو شوف معايا مزيان. الوغ حيت نقولو إيكواسيون ديفيرونسيال لينيير، دونك كتكتب على شكل أ إكس فوا إيكغيك بريم بلوس بي دو إكس فوا إيكغيك كتساوي لنا سي دو إكس. سي بيان صافي، هادي لينيير سي تخي بيان. الوغ لأنها كتوفى الشروط ديال إيكواسيون ديفيرونسيال لينيير. إلا جيت بحال هكا قلت لك إيكغيك أو كاري، أنا حطيت لك أو كاري هنايا، دونك هادي ما كتبقاش لينيير، يعني خاصها تكون الأس. صافي خاصها تكون لا فورم ديالها بحال هكا، دونك مفيهاش الأس، هادي ماشي لينيير. إلا جيت بلاصت هنايا بلاصت هاد إيكغيك حطيت لك إلين إيكغيك، دونك هادي حتى هي ماشي لينيير، مكاينش إلين إيكغيك ولا إكسبونونسيال إيكغيك إكسيتيرا، دونك هادي ماشي لينيير. سي تخي بيان. الوغ ولا جيت حطيت لك هنايا إكس بريم إيكغيك بريم في إيكغيك بحال هكا، بحال هكا، دونك هادي ماشي لينيير. صافي ولا نديرو هكا بي دو إكس، هادي ماشي لينيير لأن فيها إيكغيك بريم في إيكغيك. هادشي راه شرحناه في الحصة الأولى. سي تخي بيان. دونك اول مرحله كنديرو باش اننا نحلو هاد لو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون لينيير هو اننا نكتبوها على هاد لا فورم هادي. دونك ايكواسيون ديفيرونسيال دو لين دو بروميير اوردر اي كتكتب على هاد لا فورم y بريم زائد اف دو اكس فوا y بلس جي دو اكس اكسيتيرا. دونك بحال قلنا عندنا ا اكس فوا y بريم زائد بي دو اكس فوا y زائد كتساوي لنا شقلنا سي دو اكس. صافي الا كان عطينا البروف على هاد لافورم حنا كنردوها على هاد لافورم اول مرحله. دونك كنردوها على y بريم بلس بي دو اكس على ا اكس ياك كتساوي لنا سي دو اكس على ا اكس. قسمنا كلشي على ا اكس. علاش قسمنا كلشي على ا اكس؟ باش نطيرو على ا اكس هنا باش تبقى هنا ايكال واحد، هنا y بريم خاصها تساوي لنا واحد. صافي دونك هذه هي اللي كنسميوها، هذه كنسميوها اف دو اكس وهذه كنسميوها جي دو اكس. صافي سي بيان، شي حاجه بسيطه بزاف. تبع معايا. بالنسبه لايكواسيون ديفيرونسيال لينيير غادي نشوفوا جوج ميثود، دو ميثود. لا ميثود الاولى هي لا ميثود ديريكت، يعني مباشره. انت شوف البروف شنو كيخدم لكم. الا كان كيخدم لكم ميثود مباشره فانك كتحط y دو اكس وهو الحل كيساوي اون ديريكتومون الحل، ها هو، وكتبقى تعوض اكسيتيرا. صافي اف دو اكس راه عرفناها. ولا كتكتب على هذا الشكل اللي ضربنا كلشي في اكسبونونسيال في الحل اكسبونونسيال فوق اكسبونونسيال ديال البريميتيف ديال اف دو اكس دي دو اكس. شي غادي نشرحها. صافي كتعطينا النتيجه هذه، راه هي هذه. صافي هاد المعادله هي هذه. صافي هذا كيتسمى ميثود ديريكت يعني مباشره. وكاينه ميثود دو لاغرانج، يعني كنخدمو هنايا كتكون بيان ايطاي، كنحسبو y زيرو ياك وكنحسبو y بي وكنجمعوهم كيعطينا الحل. سي بيان. غادي ندير واحد الاكزومبل باش نابليكيو هاد جوج ميثود غنديروهم في هاد الحصه ان شاء الله. تبع معايا. انت خدم لا ميثود، انت نورمالمون ضبطهم بجوج. صافي ولكن انت ضبط مزيان لا ميثود اللي عندك في الكود. صافي الا كان خدمهم بجوج خدمهم بجوج، سي سامبلومون. شوف معايا مزيان، ولكن من الضروري انك تضبطهم بجوج. الو نعطيك واحد الاكزومبل. نقول له البروف عطانا بحال هذا الشكل هذا x y بريم ناقص 3 y كتساوي لنا x أس 3. سي بيان. افيك y دو واحد كتساوي صفر. كتبان لكم هاد البارتي هنايا؟ شوفوا وي كتبان، وي كتبان. سي تري بيان. الوغ بحال هادي ايكواسيون. الوغ اول حاجه قلنا كنشوفوا هادي ايكواسيون واش لينيير. وي لينيير ياك. سي بيان، ما كاين لا الين ما كاين لا اس لا والو، دونك راه لينيير. الوغ اشنو اول حاجه؟ اول مرحله كنردوها على هاد لا فورم هكاك. دونك كنقسمو كلشي على اكس. دونك هاد لا غولاسيون ترجع لنا على هاد الشكل y بريم ناقص 3 على اكس كلشي نقسمو على اكس y كتساوي لنا اكس او كاري. سي بيان. هادي y دو واحد باش نلقاو لا كونستونط، هادشي غادي نرجعو لهم من بعد. سي بيان. ها هي دابا ليكواسيون ديالنا، ايكواسيون ديفيرونسيال لينيير دو بروميير اوردر.
الوغ غادي نختاروا لا ميثود الاولى وهي ميثود دو لاغرانج. عاد نشوفوا الميثود المباشره صافي. لا ميثود لاغرانج كتقول لك حسب لي y زيرو وحسب لي y بي وجمعهم غادي يعطيك الحل. الوغ دابا نشرحوا سيكونس y زيرو. تبع معايا ايكواسيون ديفيرونسيال ايديت هوموجين. فوقاش كنقولوا ان هاد الايكواسيون هادي هوموجين؟ الا كان جي دو اكس كتساوي لنا صفر، الا كانت هاد جي دو اكس رديناها كتساوي لنا صفر، فراه جي دو اكس هنا هي اكس او كاري، الا رديناها كتساوي صفر هادي فانها ايكواسيون هوموجين. دونك هادي الا قلنا سميتها ايكواسيون نورمال اللي عندنا، الوغ ها هي او، هادي ايكواسيون هوموجين نولها ب او زيرو كتسمى او زيرو. ايكواسيون هوموجين ديال هادي كتساوي إيكغيك بريم ناقص 3 على إكس إيكغيك كتساوي لنا شحال؟ زيرو. صافي هذه هي الإيكواسيون هوموجين. سي تري بيان. شكون هو إيكغيك زيرو؟ إيكغيك زيرو إي لا سوليسيون دو إيكواسيون هوموجين. هاكاك اسوسيي ديال هادي، يعني الحل ديال هادي سامبلومون الحل ديالها بسيط كما شفنا في الحصص الفايتين. هادي الحل ديالها بسيط. شوف غادي نعوضو إيكغيك بريم بدي دو إيكغيك، ها انت دي دو إيكغيك على دي دو إكس ونديرو فاصل الحالات. صافي سيباري نديرو لا سيباري ا فاريابل سيباري. شوف ناقص 3 دو إكس على إيكغيك كتساوي لنا صفر. صافي سي بيان تبع معايا. الوغ غادي نجبدو صحاب إيكغيكات هنا وصحاب إكسات هنا. أول حاجة نجيبو هذا لهاد الطرف، دونك كتولي زائد، كتولي كتساوي لنا هكا. دونك إلا جبنا هذا الطرف تولي زائد. دونك هاد دي دو إكس غنضربوها هنايا فوا دي دو إكس. تري بيان. بقات لنا إيكغيك غنجيبوها لهنايا، هاد إيكغيك غنجيبوها هنا. سي بيان. اشنو غنديرو لانتيغرال. سي تري بيان الشباب. لانتيغرال في دي دو إيكغيك كاينه وهنا لانتيغرال. سي بيان. الوغ لانتيغرال ديال هذا عطينا إلين إيكغيك كتساوي لنا لانتيغرال بلوس كونستونت. كونستونت نجيبوه لهنا يعطيك كونستونت ناقص كونستونت هدا كونستونت. صافي 3 تخرج إلين دو إكس. صافي الانتيغرال ديال هاد 3 خرجت 1 على إكس. الانتيغرال ديالها بريميتيف ديالها هي إلين دو إكس. منساوش بلوس اشنو واحد ثابته نسميوها سي ان. سي بيان. حنا بغينا إيكغيك. صافي غادي ندخلو الإكسبونونسيال، يعني غنديرو إكسبونونسيال إلين دو إيكغيك. دونك هادي هي إيكغيك ياك كتساوي لنا هي إكسبونونسيال إلين دو إيكغيك. كندخلو إكسبونونسيال وندخلو حتى هنا إكسبونونسيال كتعطينا إكسبونونسيال 3 إلين دو إكس بلوس كونستونت. سي بيان. هادي نقدرو نفرقوها. إكسبونونسيال أ زائد بي كتساوي إكسبونونسيال أ فوا إكسبونونسيال بي. هاهي فوا إكسبونونسيال بي يعني سي ان. الحل صافي كنردوها بحال هكا. سي تري بيان. ركز معايا مزيان. هادي شحال كتساوي لنا؟ هادي هي 3 نقدرو نردوها الفوق. كنعرفو أن ان إلين دو أ كتساوي لنا إلين دو أ أوس سي. صافي يعني هاد 3 نقدرو نردوها الفوق. هاهي أوس 3. سي بيان. تبع معايا. إكسبونونسيال إلين دو إكس أوس 3 كتساوي إكس أوس 3. ها هي إكس أوس 3 فوا إكسبونونسيال سي دو ان. ها انت شوف هاد إكسبونونسيال سي دو ان هي عبارة على كونستونت ثابتة، لأن سي ان ثابتة وإكسبونونسيال ثابتة. كنرمزو لها باش؟ كنرمزو لها بلاندا. هذا كونستونت. لاندا إي ان كونستونت. هاهي صافي هادي لاندا إي ان كونستونت. لاندا إي كونستونت. صافي ثابت. سي تري بيان. ها هو الحل ديالنا. شي سامبلومون هادي هي المرحلة الأولى. الوغ نحيدو هنا. الوغ هادي هي المرحلة الأولى غير باش تكفينا البلاصة وصافي. الوغ لقينا أن إيكغيك زيرو هو الحل ياك. إيكغيك زيرو دو إكس شنو كتساوي؟ إيكغيك زيرو هو الحل ديال إيكواسيون هوموجين. لقيناها كتساوي إكس أوس 3 فواحد لا كونستونت سميتها لاندا. سي بيان. دابا اجي نشوفو كيفاش غنحسبو. دابا حسبنا إيكغيك زيرو. اشنو باقينا؟ باقينا إيكغيك بي. إلا حسبنا إيكغيك بي غنجمعهم يعطيونا إيكغيك دو إكس. إيكغيك دو بي شكون هي؟ هنايا تبع معايا. إيكغيك دو بي هي اون سوليسيون بارتيكول دو او. راه كيقولك البروف كالكولي لا سوليسيون بارتيكول. دونك غنحسب له إيكغيك بي. ركز معايا. ديال او ديال إيكواسيون او فين راه هي هادي. صافي سي بيان. شوف معايا مزيان. اشنو نخدمو لا ميثود دو la variation de constante او la méthode de Lagrange سي سامبلومون. الوغ شنو كتقول لنا هاد لا ميثود دو لاغرانج؟ كنشدو الحل اللي لقينا y زيرو كتساوي لنا لاندا في واحد الفونكسيون. هاد الحل هذا كنشدوه كنردوه هاد لا كونستونت هذا لاندا كنردوه فاريابل. صافي كنردوه فاريابل.
ها هو on a cherché de la solution particule de la forme كتكتب على شكل y de p. ها هي y de p على هاد لا فورم y de p de x كتساوي لنا اشنو كتساوي لنا لامدا دو اكس. يعني هاد لا كونستونط كنردو فونكسيون كنردو لامدا دو اكس، يعني غتولي لنا اكس اس 3 في لامدا دو اكس. ها هي دونك لامدا دو اكس ولات ما ولاتناش كونستونط، ولاتنا دابا فونكسيون. ها هي لامدا دو اكس اي نون اون كونستانت، يعني ماشي كونستونط، اي اون فونكسيون دو فاريابل اكس، يعني بدلاله اكس. صافي سي تري بيان. دابا حنا جبنا ايكغيك بي، واش جبناها؟ مازال خاصنا نجبدو القيمه ديال لامدا دو اكس. هاكاك لامدا دو اكس هي ان فونكسيون، خاصنا نجبدو القيمه ديالها. باش نجبدو شي سامبلومون ميثود بسيطه، غادي نحسبو الاشتقاق. ديما فهاد البارتي ديما كتحسب اول مرحله كتحسب الاشتقاق ديال هذا. دونك الاشتقاق غنكتبوه هنايا ايكغيك بي بريم دو اكس. الوغ نجيو نحطوه هنايا اول مرحله كنا كنحسبو الاشتقاق ايكغيك بي دو اكس. الاشتقاق علاش الاشتراك؟ تبع معايا، لان ايكغيك بي فين راه ايكغيك بي هي اون سوليسيون بارتيكول دو او، يعني راه حل هاد ايكغيك بي، راه حل هذا هاد ايكغيك بي، راه حل هاد الايكواسيون اللي عندنا. دونك حيت غنعوضو ايكغيك بي ونعوضو ايكغيك بي بلاصه ايكغيك، خاصنا ايكغيك بريم، يعني خاصنا نحسبو الاشتقاق. صافي هادشي كامل باش نلقاو لامدا دو اكس. ديما هاد لا ميثود كتخدمها. دونك غنحسبو الاشتقاق ديال هذا شنو كيساوي لنا. كيساوي لنا هذا راه دو فونكسيون اف في جي، اف في جي. دونك اف في جي اش كتساوي لنا اف بريم في جي بلس اف في جي بريم. دونك هادشي خاصكم نضافطو. دونك ها هي الاشتقاق ديال هذا هو 3 اكس او كاري في لامدا دو اكس، ياك زائد اكس اس 3 في الاشتقاق ديال لامدا دو اكس بريم. سي بيان. ها انت حسبتي ايكغيك بي، غادي نجيو ليكواسيون اللي عندنا غادي نروبلاسيوها. سي بيان، عندنا اكس، ها هي اكس ما نقيسوهاش. صافي هنايا الاشتقاق ها هو غنروبلاسيو ايكغيك بي بريم بايكغيك بريم، غتعطينا عامل اكس غنضربوه هنايا. دونك اكس في هذا يعني غتعطينا 3 اكس في اكس او كاري يعني اكس اس 3. صافي لامدا دو اكس زائد غنضربو، دونك غنضربو اكس في هذا غتعطينا اكس اس 4 لامدا بريم دو اكس. صافي دونك اول حاجه ضربنا اكس هنايا، لا ماشي هادي، عفوا راه صحيحه. دونك الا خدمتي هكا راه صحيحه غير نورماليه. دونك راه صحيحه هاد النتيجه، الا خدمتي بهادي راه صحيحه. غير حنايا نخدمو بهاد ليكواسيون هادي اللي كتبناها على هاد لا فورم. صافي راه بحال مرات خرجت النتيجه بحال جربوها. المهم حنا نخدمو بهاد النتيجه، حنا نخدمو ب او لان حنا قلنا نحولوها بهادي. دونك غنخدمو بهاد ليكواسيون. صافي تبع معايا. دونك هاد ايكغيك بي نعوضوها بهذا. دونك غتعطينا 3 اكس او كاري لامدا دو اكس، ياك ناقص 3 على اكس، عفوا. دونك حنا ايكغيك بريم حنا عوضناها زائد هادي، زائد اكس اس 3 لامدا بريم دو اكس، ياك ناقص 3 على اكس في ايكغيك دو بي. فين راه ايكغيك دو بي هاهي. صافي غنعوضوها يعني اكس اس 3 لامدا دو اكس كتساوي لنا اشنو؟ كتساوي لنا صفر، ياك زيرو ماشي صفر، كتساوي لنا اكس اس او كاري. صافي ساهله. اشنو درنا؟ شدينا الفونكسيون ديالنا، شدينا هادي ولا هادي، راه بحال لان هادي راه مقسومه على اكس، راه الايكواسيون راه بحال. غنشدو هادي، ياك هادي اللي عندنا هنايا غادي نروبلاسيو ايكغيك بريم بايكغيك بريم دو بي. صافي و ايكغيك غنروبلاسيوها بايكغيك بي. صافي باش هادشي كامل باش نلقاو القيمه ديال لامدا دو اكس، لان خاصنا لامدا دو اكس. صافي هادي راه المرحله باش نلقاو لامدا دو اكس. سي بيان. الوغ دابا شنو غنديرو؟ غنحسبو. شو معايا؟ غتبقى لنا هادي 3 اكس او كاري لامدا دو اكس زائد اكس اس 3 لامدا بريم دو اكس ناقص، شوف اكس مع اكس تمشي غتبقى لنا 3 اكس او كاري لامدا دو اكس، ياك بعدا كتساوي لنا اكس او كاري. دونك هادي تمشي لنا مع هادي لانهم بحال. دونك هادي نجيبوها لتحت هنايا. دونك غتعطينا لامدا بريم دو اكس شنو كتساوي لنا؟ اكس او كاري على اكس اس 3، يعني كتساوي لنا 1 على اكس. سي بيان. حنا واش بغينا لامدا بريم دو اكس؟ لا، حنا بغينا لامدا دو اكس. يعني شنو نديرو؟ بريميتيف. سي تري بيان الشباب.
دونك غنديرو البريميتيف. دونك لامدا دو اكس كتساوي لنا البريميتيف ديال واحد على اكس دي دو اكس كتساوي لنا الين دو اكس بلس واحد لا كونستانت سميوها سي دو. صافي سي بيان. حنا جبدنا لامدا دو اكس. لا ميثود سهله، كتحسب الاشتقاق. ها إيكغيك بي النتيجة ديالها راه هي إيكغيك زيرو، كتعوض لامدا بي بلامدا إكس بواحد لا فونكسيون. ها هي إيكغيك بي عندك، أشنو باقي؟ ها إيكغيك، خاصك إيكغيك بريم، كتحسب إيكغيك بريم طاق كتعوض، كتختزل، كتخرج لك إيكغيك بريم بالنتيجة ديالها، كتحسب لها الانتيغرال كتخرج لك إيكغيك بريم لامدا، عفوا لامدا دو إكس، لامدا دو إكس. صافي سي بيان. حنا جبدنا لامدا دو إكس، هذا هو الهدف من هاد البارتي هادي. دونك غنمحيوها. دونك لامدا دو إكس، دونك هاد البارتي كاملة غير باش نجبدو لامدا دو إكس. صافي غنروبلاسيوها هنا. دونك شنو كتساوي لنا لامدا دو إكس؟ كتساوي لنا الين دو إكس بلس واحد لا كونستانت نسميوه سي دو. صافي سي بيان. تبع معايا مزيان. اشنو قالك الحل؟ الحل هو إيكغيك دو إكس. اشنو قالك إيكغيك دو إكس؟ الحل ديالنا اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا إيكغيك زيرو دو إكس زائد إيكغيك دو بي دو إكس. سي تري بيان. اشنو كيساوي لنا إيكغيك زيرو؟ ها هي غتعطينا إكس أس 3 في لامدا، لامدا كونستانت، شي حاجة ثابتة ياك، زائد هادي الثابتة يعني إكس أس 3 الين دو إكس بلس واحد لا كونستانت سي دو. سي تري بيان. باش نعملو إكس أس 3 يعني إيكغيك دو إكس اش غتعطينا؟ غتعطينا إكس أس 3 عامل على لامدا كونستانت زائد الين دو إكس بلس واحد لا كونستانت أخر. هذا مع هذا يعطينا واحد الثابتة كونستانت، يعني إيكغيك دو إكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا إكس أو كاري عامل على الين دو إكس بلس واحد لا كونستانت. هذا مع هذا كيعطينا واحد لا كونستانت نسميوها سي كونستانت. صافي سي بيان. سي تري بيان. ها هو الحل ديالنا. سي بيان. دابا اجي نجبدو لا كونستانت. باش نجبدو هاد لا كونستانت باستعمال إيكغيك دو ان. إيكغيك دو ان كتساوي لنا زيرو، غنعوضو إكس ب ان. الوغ هانت إيكغيك دو ان شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ان أو كاري هي ان في الين دو ان زائد سي كتساوي لنا صفر. صافي الين دو واحد كتعطينا صفر، سي في واحد يعني غتعطينا سي كتساوي لنا صفر. سي بيان. يعني لا كونستانت كيساوي صفر. دونك غنبلاصيو سي بصفر. دونك الحل هنايا عطينا على شكل لامدا دو إكس كتساوي لنا إكس أس 3 على الين دو إكس. صافي راه أس 3 هادي أس 3 أس 3 سي تري بيان على الين دو إكس. دونك هذا هو الحل ديالنا. كتبوه هنايا. اش لقينا؟ لقينا إيكغيك دو إكس كتساوي لنا إكس أس 3 الين دو إكس. الوغ دابا نشوفو لا ميثود الجوجو، هي ميثود مباشرة بلا ما نديرو هادشي، كيتسمى ميثود مباشرة. نمحيو هادشي. الوغ ميثود ساهلة بزاف، راه بسيطة، كاين شي حاجة معقدة ولا شي حاجة؟ هاد لا ميثود هادي دو الكران دو لاغرانج. شوف معايا مزيان شنو كندير. نعاود إيكغيك دو إكس كتساوي لنا إيكغيك دو زيرو بلس إيكغيك بي. شي سامبلومون إيكغيك زيرو ساهلة، إيكواسيون هوموجين كتعوض بصفر، كتجبد الحل ديال هذا. انت جبت حيت كتجبد الحل ديال هذا كيعطيك واحد لا كونستونط، داك لا كونستونط كتردو فاريابل وكتلقى داك الفاريابل. دونك إيكغيك دو بي كتساوي لنا إيكغيك دو بي كتساوي لنا داك الفونكسيون فوق هذاك داكشي اللي لقيتي. دونك وهذا هو اللي خاصك تجبدو، هاد لا كونستونط لامدا دو إكس بي كتجبدها، كتحسب بالاشتقاق وكتعوضها في لا فونكسيون اللي عندك هنا باش تجبد لامدا بريم دو إكس. حيت كتجبد لامدا بريم دو إكس كدير لانتيغرال باش تجبد لامدا دو إكس. صافي سي سامبلومون كتجبد إيكغيك دو بي وكتجمعها مع إيكغيك دو زيرو، كتجمعها مع إيكغيك دو زيرو كتعطيك إيكغيك دو إكس. سي تري بيان، شي حاجة بسيطة بزاف. الوغ دابا نشوفو لا ميثود المباشرة. دونك شوف ركز معايا مزيان. هادي راه هي هادي. صافي اشنو درنا؟ دونك هنا هاد لا ميثود هادي غنمحيو هادي لأن منحتاجوهاش. صافي كتقول اون ديريكتومون هي إيكغيك دو إكس كتساوي هنايا. دونك هي هادي. صافي الوغ شوف معايا، عندنا إيكغيك دو إكس اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هاد النتيجة. اشنو درنا؟ ضربناها في إكسبونسيال لانتيغرال ديال إف دو إكس دي دو إكس. دونك ضربناها حيت كنضربوها هنايا، حيت تضرب هنايا تمشي مع هادي تبقى كونستونط. صافي غتبقى كونستونط، وهنا حيت تضربها تبقى هاد النتيجة هي هادي بلس واحد لا كونستونط بلس كا. صافي
هذاك اللي كيحطو كاين اللي ما كيحطوش. علاه؟ لان هاد نحسبوا البريميتيف تعطينا بلس كونستونت، بلس كونستونت زائد بلس كونستونت تعطي كونستونت، بحال حطيتيها بحال ما حطيتيهاش صافي. هاد كونستونت بحال حطيتيها بحال ما حطيتيهاش. سي تري بيان، غير باش تركز معايا مزيان. الوغ سي بيان، حنا غنحاولوا نخدموا باي ميثود بغيتو نخدموا. حنا هادي هي حيت بسيطه شويه، سهله شويه، بس ما فيهاش جهد الحساب. الوغ غنحسبوا اول حاجه اكسبونونسيال، نكتبوا بعدا لا فونكسيون ديالنا حينها هي اكس ايكغيك بريم ناقص 3 ايكغيك كتساوي لنا اكس أس 3 افيك ايكغيك دو واحد كتساوي صفر. صافي. الوغ اول مرحله قلنا خاصنا نكتبوها على هاد لا فورم ضروري باش نعرفوا فين راه اف دو اكس وفين راه جي دو اكس. صافي. دونك غنكتبوها على هاد الشكل، يعني ايكغيك بريم ناقص 3 على اكس ايكغيك كتساوي لنا اكس او كار. لا بالنسبه لا ميثود الاولى ميثود الجوجه ضروري خاصنا نكتبوا هاد لافورم. دونك دابا هذه هي كامله مع الموان ديالها، هذه كامله هي اف دو اكس وهذه كامله هي جي دو اكس. صافي. سي تري بيان. الوغ غنحسبوا دابا اكسبونونسيال، نحسبوا هذه اللي بالخضر اكسبونونسيال لانتيغرال ديال اش ديال اف دو اكس، يعني ناقص 3 على اكس دي دو اكس. هذا هو اف دو اكس. صافي. شنو كتساوي الانتيغرال ديال هذا؟ تعطينا اكسبونونسيال ناقص الين، دونك 3 تخرج غتعطيك الانتيغرال ديال الين دو اكس. صافي. سي بيان. ها هي اكسبونونسيال الين دو اكس. دونك غنروبلاسيوها هنايا، هادي تطلع لهنايا، دونك غتعطينا اكس موان 3. سي بيان. صافي. شي حاجه بسيطه، حنا جبدنا هذه هي او دو اف، نعوضو هنا اف دو اكس عطاتنا هاد النتيجه، عطاتنا اكسبونونسيال ناقص 3. صافي. سي بيان. نجيو نروبلاسيوها هنايا. شوف معايا مزيان، كنهزو المعادله ديالنا اللي كنقولوا لها ديريكت، كنهزوها. ها هي اكسبونونسيال حسبناها عطاتنا اكسبونونسيال ناقص 3 فوا اش فوا ايكغيك دو اكس. الحل ديالنا ايكغيك دو اكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لانتيغرال جي دو اكس. فين راه جي دو اكس؟ ها هي جي دو اكس هي اكس او كاري في ليكسبونونسيال. هادي راه حسبناها، هي هادي في اكس أس 3 دي دو اكس. لي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ غنحسبوا البريميتيف ديال هذا، دونك كتعطينا ايكغيك دو اكس شنو كتساوي لنا؟ دونك هادي الا جبناها لنا درنا واحد على اكس موان 3. دونك لانتيغرال ديال هذا يعني لانتيغرال ديال اش، هادي مع هادي تعطينا واحد على اكس دي دو اكس. صافي. الوغ واحد على اكس البريميتيف ديالها هي الين دو اكس، هي الين دو اكس. صافي. الين دو اكس بلوس ما تنساوش فيها كونستونت ما ننساوش. سي تري بيان. هادي شنو كتساوي؟ هادي الا طلعناها تساوي لنا اكس أس 3 الا طلعناها للفوق اكس أس 3. دونك ها هو الحل ديالنا. غادي نجبدو لا كونستونت باستعمال إيكغيك دو واحد. إيكغيك دو واحد غتساوي لنا واحد إلين دو واحد بلوس صفر كتساوي لنا 6. دونك هادي مشات لنا صفر، دونك 6 تساوي لنا صفر. دونك الحل هو إيكغيك دو إكس كتساوي لنا إكس أس 3 إلين دو إكس بلوس سي راه كتساوي لنا صفر. إلا درنا إيكغيك دو واحد كتساوي لنا صفر. ميثود سهلة شي سامبلومون كيما قلت لكم أنا الميثود ديريكت بسيطة بزاف. صافي. سي تري بيان. غير انك كتحطهم على هاد الشكل اف دو اكس كتكتبها، جي دو اكس كتكتبها بحال هكا، كتحسب اكسبونونسيال انتيغرال ديال اف دو اكس دي دو اكس. نتايا طق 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 كتجبد النتيجه ديالها باش كتعوضها هنا وكتعوضها هنايا كيما شفنا، وكتحسب الانتيغرال عادي طق طق كتخرج لك النتيجه هي هذيك. دونك هذه بسيطه بزاف على لا ميثود الاخرى وهي لا ميثود دو لا فارياسيون دو كونستونس. صافي. سي سامبلومون كاين شي مرة كيقولك باستخدام الميثود دو لا فارياسيون دو كونستونس كتخدم له هذه. الا قالكم ما قال لك والو خدم له هاد ديريكت شي سامبلومون شي حاجه بسيطه. هذه راه هي هذه غتخدموا بها تخرج لكم نفس النتيجه. صافي. غير هنايا ضربنا في اكسبونونسيال، هنايا ضربنا في اكسبونونسيال لانتيغرال ديال اف دو اكس دي دو اكس. سي بيان. الو نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله ديال هذا الكور هذا بالنسبه للايكواسيون ديفيرونسي.